عاش سيدنا أبو بكر الصديق مع حمل هم الرسالة، لكنه دفع ثمنها، فقد ابتلي ابتلاءات كثيرة. من ضمن هذه الابتلاءات ما ترويه لنا السيدة عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها وأرضاها. تقول رضي الله عنها: لما اجتمع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا 38 رجلا، ألح أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظهور. كانوا مجتمعين في دار الأرقم بن أبي الأرقم، وصل عددهم إلى 38. فألح على الحبيب صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، دعنا نخرج إلى بيت الله الحرام، نظهر أمام مكة ليترانا قريش نظهر قوتنا. فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، إننا قليل، أو إنا قليل، يعني ما زال عددنا قليل وقريش كثيرة، إذا أغاروا علينا قتلونا، لكن حرقة تبليغ دين الله وإظهار عزة دين الله ما زالت في قلب سيدنا أبي بكر. يا رسول الله، يا رسول الله. وظل يلح عليه صلى الله عليه وسلم، يلح على النبي صلى الله عليه وسلم، حتى وافق الحبيب صلى الله عليه وسلم بالظهور. فظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ومعه الصحابة، فتفرق المسلمون في نواحي المسجد، كل رجل في عشيرته. وقام أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه في الناس خطيبا، ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس. فكان أول خطيب دعا إلى الله سبحانه وتعالى وإلى رسوله. وثار المشركون على أبي بكر، لما وقف يدعو في بيت الله الحرام ثار المشركون عليه، ثار المشركون على أبي بكر وعلى المسلمين، فقاموا إليه فضربوه في نواحي المسجد ضربا شديدا. ووطئ أبو بكر وضرب ضربا شديدا، ودنا منه الفاسق عتبة عليه من الله ما يستحق، دنا منه وظل يطأ عتبة بن ربيعة، فجعل يضربه بنعلين مخصوفين على وجهه. يقول الراوي: ونزع على بطن أبي بكر، بدأ يدوس على بطن أبي بكر رضي الله عنه حتى ما عرف وجهه من أنفه. وجاءت بنو تميم الذين هم عشيرة سيدنا أبي بكر يتعادون، يعني على عجلة، فأجلت المشركين عن موته، أي جاءت عشيرته بدأت تدفع عنه لكي لا يقتلوه، لكي لا تقتله قريش. ثم رجعت بنو تميم وحملت فقامت بنو تميم بعد ذلك وجاءوا إليه فحملوه في ثوب وأدخلوه، حملوه في ثوب وأدخلوه في منزله، وهم لا يشكون أبدا أنه ميت، أنه بعد ذلك خلاص هو الآن سيموت بعد هذا الضرب وهذا الوطء والضرب على الوجه. فكانوا لا يشكون في ذلك، فأدخلوه في بيته ووضعوه. وبعد ذاك قالوا: والله لئن مات لنقتلن عتبة بن ربيعة. فرجعوا إلى بيته، فجعل أبو قحافة والد سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وبنو تيم يكلمون أبا بكر، يحاولون أن يوقظوه وفي غيبوبة، يكلموا فإذا به يتكلم، لكن آخر النهار استيقظ من غيبوبته فتكلم. فكان أول ما قال لهم: ما فعل رسول الله، ما فعل رسول الله. حتى بعد ألمه وبعد غيبوبته وبعد كل ما عانى يسأل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضربت بسببه وأوذيت بسببه وكدت تموت، شرفت على الموت، ثم تستيقظ فيكون أول كلامك من غيبوبتك: ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. رضي الله عنك يا أبا بكر، رضي الله عنك وأرضاك يا أبا بكر. فجعلوا يتكلمون على سيدنا رسول الله غاضبين، لأنهم سمعوه يقول: ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فجعلوا يتكلمون فيه. ثم قاموا
فقالوا لأمه أم الخير: انظري أن تطعميه شيئا أو تسقيه إياه. فذهبوا، فلما خلت به ألحت عليه أن يأكل ويشرب، فكان يقول لها: ما فعل رسول الله؟ لا يقف أن يسألها فقط ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجابته: ما أعرف. فقالت له: والله ما لي وما لصاحبك. فقال لها: اذهبي إلى أم جميل بنت الخطاب فاسأليها عنه. فخرجت حتى جاءت أم جميل فقالت: إن أبا بكر سألك عن محمد بن عبد الله، تقصد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: ما أعرف أبا بكر ولا محمد بن عبد الله. هي أرادت أن تخفي إسلامها لأنها كانت تخاف، كانت مسلمة لكن تخاف أن تظهر إسلامها. فقالت: ما أعرف أبا بكر ولا محمد بن عبد الله، وإن كنت تحبين أن أذهب معك إلى ابنك ذهبت. أرادت أن تطمئن على أبي بكر لكن بأسلوب آخر. قالت: نعم. قال: فمضت معها حتى وجدت أبا بكر صريعا دنفا، فدنت أم جميل منه وأعلنت بالصياح وقالت: والله إن قوما نالوا منك لأهل فسق وكفر، إنني لأرجو أن ينتقم الله لك منهم. قال: فما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت: هذه أمك تسمع. قال: لا شيء عليك منها، لا تخافي، يعني لا تقلقي، أمي لن تخبر أحدا بإسلامك. فقالت له: سالم صالح لا تقلق. قال: أين هو؟ قالت: في دار الأرقم ابن أبي الأرقم. قال: فإن لله علي ألا أذوق طعاما ولا أشرب شرابا أو آتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأمهلتا حتى إذا هدأت الرجل وسكن الناس خرجتا. كيف يخرج بين الناس ويذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مريض ينتظرونه؟ فعندما سكن الناس وخفت القدم في المنطقة قامتا الاثنتان ينظران في الطريق: أيوجد أحد؟ أيوجد مشاة؟ أيوجد من يعبر هذا الطريق الآن؟ فلما سكن الطريق قامتا فحملتاه، اتكأ عليهما وخرجتا به حتى أدخلتاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم ورآه رسول الله صلى الله عليه وسلم أكب عليه الحبيب صلى الله عليه وسلم. تقول السيدة عائشة: فأكب عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبله، وأكب عليه المسلمون، وكان الصحابة رضي الله عنهم موجودين. ورق له رسول الله صلى الله عليه وسلم رقة شديدة. حزن الحبيب صلى الله عليه وسلم على ما يرى، لأن وجهه تورم. يقول في بعض الروايات تقول إن وجهه تورم حتى إن عينيه لم يرياتا، يعني لم تعد ترى من كثرة الورم الذي ظهر من وجنتيه وجبينه، فأصبحت العينين غائرتين. قال: تقول السيدة عائشة: فرق له رسول الله صلى الله عليه وسلم رقة شديدة. فقال أبو بكر عندما رأى أن الحبيب صلى الله عليه وسلم تأثر لحاله، قال: بأبي وأمي أنت يا رسول الله، ليس بي بأس، ليس بي بأس، يعني ليس بي من مرض، أنا معافى، إلا ما نال الفاسق من وجهي، إلا الذي ترى، أنا سليم معافى، لا تخف علي يا رسول الله. وهذه أمي. الآن يريد أن يدخل الإيمان في قلب أمه مع أنه في حال ألم ومرض وابتلاء، لكن همه في الدعوة لم ينتهي وهو في مرضه. فقال: يا رسول الله، هذه أمي برة بولدها، أحسنت إلى ولدها، لم تقصر معه، وأنت مبارك، فادعوا الله تعالى، ادعوا الله لها، عسى الله أن يستنقذها بك من النار، يعني ادعوا لها بالهداية أن تسلم. قال: فرفع الحبيب، تقول سيدة عائشة: فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، رفع يديه ودعا أن يهديها الله، فأسلمت مباشرة.
صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.